ما بين الجزائر وتونس. هل تخيلت يوما أن هذه الامتدادات الصحراوية القاحلة كانت في الأصل قاعا لمحيط عملاق؟ والأكثر إثارة، هل تعلم أن العقل البشري حاول قبل عقود إيقاظ هذا المارد الجيولوجي النائم؟ في هذا الوثائقي نكشف كيف خطط علماء الجيولوجيا والهندسة في القرن ال19 لأجرأ عملية تغيير مناخي وتحول بيئي في التاريخ، مشروع كاد يفتح بوابات البحر الأبيض المتوسط لتبتلع مياهه المالحة أعماق الصحراء الكبرى ويغير جغرافية شمال إفريقيا إلى الأبد. ما هو سر منخفضات الشطوط والسراديب المائية الغامضة؟ ماذا تخفي بحيرة تريتونيس التاريخية؟ وهل كان البحر سيبتلع الصحراء حقا؟ تابعوا معنا للنهاية لتكتشفوا القصة الكاملة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والتفاعل في التعليقات. مرحبا بكم. لكي نفهم القصة يجب أن نغوص في جغرافيا المنطقة وأسرار الجيولوجيا التاريخية. ما يطلق عليه العلماء اليوم اسم الشطوط ليس مجرد أراضٍ سبخة جافة، بل هو شاهد على تاريخ الأرض. في شمال شرق الجزائر يمتد شط مليغغ على مساحة تقدر بنحو 6700 كيلو متر مربع، وهو منخفض جيولوجي هائل يصل عمقه إلى 40 مترا تحت مستوى سطح البحر. تشكل هذا المنخفض نتيجة الانكماشات والضغوط التكتونية التي رافقت تكون جبال الأطلس ليصبح بمثابة سرداب طبيعي يستوعب أي تدفق مائي. وعلى الجانب الآخر من الحدود في الجنوب التونسي يمتد شط الجريد على مساحة تتجاوز 5000 كيلو متر مربع. يضم هذا الشط بحيرة ملحية أسطورية ينخفض سطحها في بعض الأجزاء عن مستوى سطح البحر، وتعرف تاريخيا ببحيرة تريتونيس التي ذكرها الإغريق، وفي العهد الإسلامي اشتهرت باسم سبخة تاكمارت، ووثقها كبار الجغرافيين والرحالة من أمثال أبي عبيدة البكري في المسالك والممالك والتاجاني وابن خلدون. من الناحية الجيولوجية تؤكد الدراسات واستكشافات الصحراء أن هذه المنطقة كانت قبل ملايين السنين خافقة بالمياه وتتصل بالبحر المتوسط، لكن الحركة التكتونية واصطدام الصفائح القارية أنشأ سلسلة جبال الأطلس وعزل هذا الحوض المائي. ومع تغير المناخ وارتفاع درجات الحرارة تبخرت المياه تدريجيا تاركة طبقات من الأملاح وأحواضا جوفية معقدة. هذه الطبيعة جعلت من الجزائر وتونس مقصد للاستكشاف وسياحة المغامرات، لكن هذا الهدوء كان على وشك الانفجار بفكرة مجنونة. في سبعينيات القرن ال19 وخلال فترة التوسع الاستعماري الفرنسي ظهر المهندس العسكري الفرنسي فرانسوا إيلي رودير. نظر رودير إلى الخرائط الطيبوغرافية ولاحظ الانخفاض الشديد لشط الجريد وشط مليغغ عن مستوى سطح البحر، وهنا ولدت الفكرة الأكثر جرأة، مشروع البحر الصحراوي الداخلي. كانت الخطة تقضي بحفر قناة مائية ضخمة تبدأ من خليج قابس في تونس لتخترق اليابسة نحو شط الجريد، ومنه تتدفق المياه إلى شط مليغغ في الجزائر
لغمر مساحة تفوق 8000 كيلومتر مربع بمياه البحر المتوسط. لم تكن الفكرة مجرد خيال علمي، بل نالت دعما كبيرا من شخصيات عالمية، على رأسها فرناند دي ليسيبس المهندس الشهير صاحب مشروع قناة السويس. روج للمشروع بأنه سيحدث ثورة في التغير المناخي الإيجابي، تزداد الأمطار وتتحول الصحراء إلى أراضٍ زراعية خصبة، وتنشأ موانئ بحرية في قلب الصحراء لتسهيل التجارة العالمية، بل أن الكاتب الشهير جول فيرن استلهم منها روايته الاجتياح البحري. ولكن لماذا توقف كل شيء فجأة قبل بدء الحفر؟ عندما بدأت اللجان العلمية والجيولوجية فحص التربة وأعماق الصحراء، اصطدموا بحقائق مرعبة. أولاً، معدل التبخر. اكتشف العلماء أن معدل تبخر المياه في الصحراء الكبرى أعلى بكثير من كمية التدفق القادمة من القناة. هذا يعني أن مياه البحر المتدفقة ستتبخر سريعاً، مخلفة ملايين الأطنان من الأملاح التي ستحول المنطقة إلى مساحات ملحية قاتلة وغير صالحة للملاحة. ثانياً، تدمير المياه الجوفية والواحات. غمر الشطوط بالمياه المالحة كان سيتسبب في تسرب الملوحة إلى مخزون المياه الجوفية العذبة في الحوض الشرقي العظيم، مما يهدد واحات النخيل الشهيرة في بسكرة الجزائرية وتوزر التونسية، والتي تمثل شريان الحياة والاقتصاد المحلي. أدرك الجميع أن الجيولوجيا والتوازن البيئي في شمال إفريقيا لا يمكن العبث بهما، وأن فتح بوابات البحر كان سينتهي بكارثة بيئية واقتصادية. فتراجع العلماء، وظل شط مليغغ وشط الجريد على حالتهما الطبيعية كشاهد حي على قوة الطبيعة. لقد تحولت هذه المنطقة اليوم إلى واحدة من أهم معالم السياحة البيئية والبحث العلمي واستكشاف الطاقة المتجددة في الجزائر وتونس. شاركونا رأيكم في التعليقات. هل كنتم تعرفون قصة هذا البحر الصحراوي المفترض؟ وماذا لو نفذ هذا المشروع في الماضي؟ كيف كانت ستصبح جغرافية المنطقة اليوم؟ شكرا لمتابعتكم، وإلى لقاء قادم. أستودعكم الله.